كان عندي 85، اخر مرة 85، فهمتيني، 5 غرام و80، دابا 66، يعني طلع المرة الفايته. السلام عليكم خوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ربي ما تكونوا على خير وبخير، احسن الاحوال، اموركم هانيه. ها سهيل معكم. صباح الخير عليكم الخوت، كصباح لاباس عليكم؟ هانيين بخير الحمد لله. الله يطولنا في العمر ديالكم ويحفظكم ويبعد عليكم شر الخلق. خوت حبايبي، هذا الصباح هذا غنمشيو نفقدو شي غرض، ثم ان الايمان غتمشي تجيب لنا التحاليل اللي كان الايمان. ضروري. وانا تالت لي la carte. هو مازال اخوتي، والله الا مازال كيجري على هاد la carte. شي سيمانه راه غتنفعنا ال dossier في فاس ورفضوا لنا ما الاساس la carte. قبلوش. ودابا حنا كنطلعوا نهبطوا، يلاه صوبنا واحد الالتزام، صوبت لنا نسيبه، الله يسمح لنا منها والله يحفظها والله يشافيها ويعافيها. امين. دابا غنمشي نجيب photocopie la carte ديالها ونطلع ندفع الاوراق في ال commissariat باش يعطوني شهادة السكنة. وعاد من هبط نمشي عاد نمشي يهبط يبصم. نبصم. غتبصم غير بيد واحد دابا. المهم ماشي شوف، انا غادي نمشي ندفع الاوراق باش نصاوب la carte. وانت؟ انا غنمشي للمختبر عاوتاني بمقل عند ارجاتي، هادشي اللي باش كاين. تجيب لنا التحاليل ان شاء الله باذن الله تعالى، وداو معنا خوتي بالشفاء، فهمتني. ان شاء الله باذن الله فاش يجيو التحاليل نحاول اننا نشاركوا معكم ونشوفوا يا ان شاء ربي يا الله ربي. يكون خير ان شاء الله داعي الرحمن الشريف الرحيم. معنا ديما الله يسلمك. انا عندي احساس ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي يكون خير، وحتى الا ما كانش شي حاجة الله يستر، قدر الله المرضى شي حاجة الحمد لله. اللهم لك كما الحمد. قلت لك البارح راه انت يعني تصبر وكيدوزو عليك مواقف كثر من هادو، عساك دابا هادي اللي شي الحمد لله. حاجة بسيطة، ولكن ماشي الله تعالى زعما يجيب الله العفو. يجيب العفو ربي، يجيب ربي العفو، وفي نفس الوقت التكاليف ديال العلاج المصاريف. شوية. الله يكون في فهمتيني، العون. الله يحسن لهم. اللي كرام مريض ولا هذا هو اللي غيحس بك، واللي ما مريضش الله يخلي له صحيحته. وصافي خوتي، بلا ما نطولوا معكم خليكم معايا ان شاء الله الرحمن الرحيم حتى نكون ماشي. ان شاء الله باذن الله تعالى. غتجيب دابا التحليله ها هي، غنتلاقى مع سهيل. ما خوت كنشوف الناس كنحشم، ودابا كيشوفوك الناس كيحسبوا لهم لا راك غتصور، وانت ما غتصورش، غتصور غير راسك. قلت لكم انا جبت التحليله ودابا غنتلاقى مع سهيل. انا ركبت قبيلة في الطاكسي دغيا دغيا ها المختبر، ايوا دابا غنمشي الصحة ديال بمقال. غادي ندخل على الزنطق من هنا، ها هيك الباب باش يجيني الحال قريب. وشحال هادي الناس ما دزت من تما، الدنيا خاوية هاد الصباح هادي. قلت لكم اخوت سهيل هو اللي غيقرا لكم هاد التحاليل، انا ما صراحة الله ما سولتهاش، واخا غتسولها غتقول لها شنو فيهم، غادي تقول لك حتى زعما حتى يشوفهم الطبيب. ايوا نتمنى من الله خير. دابا يشاركوا معكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. وانا غندوز من هنا كما كتشوفوا معايا، هذا هو الزنطق، داك هو la piscine راه municipale. صافي. كنشوف الناس ما كنقدرش انا كاع نهضر ولا نحشم ولا القسم، كيجيني واحد الارتباك ما عرفتش. انا نقلب لكم اخوتي تشوفوا على ما نتلاقى ان شاء الله بسهيل ونمشيو للدار ان شاء الله الرحمن الرحيم. ها انتم هذاك هو الزنطق تما كيكونوا الحمام والبطات وكل شيء. مهم الزنطق هو هذا ديال مدينة صفرو. بطبيعة الحال كنوري انا اللي ما ساكنينش في صفرو، اما اللي ساكنين في صفرو تبارك الله راهم عارفين كل شيء. ها انتم يا ود الدندان. من هنا قهوة ديال الزنطقية هادي. الله يا ربي شحال كتكون الدنيا خاوية، الراحة النفسية والله ما كيكونش البشر بزاف، وما طالع غير بوحدي. نيت دايرة الرياضة هاد الصباح، ولكن ملي كنت ماشية شديت طاكسي ما طلعتش حتى من صفار، وانا ماشي من صفار مسلاوي حنا على رجلينا، طلعت معاه جهة صوب la carte. خليته يقضي مسائل وانا غنمشي عاوتاني. الجريدة هادي زوينة الصراحة، الصراحة هاد الاصفر زوين قيقي. غادي نخرج لافيل. وصلت لافيل صافي غادي نقطع، يعني الناس ديال البلدية. ايوا هادشي اللي كاين، تنتلاقى بسويه ونصوني عليه دابا. خوت دابا انا تلاقيت بسهيل وعطيته الامانة ديالو. تحية لخوتي هما خرجوا. هو اللي تيمشي للدار، هو اللي إن شاء الله غيتكلف لكم. ولكن راه ما غاديش ن partager معكم دابا، حيت علاش راه انا طلعت لل commissaire باش ندفع الاوراق، عاوتاني طلبوا لي شي وراق ديال اخرى نجيب. خصو يهبط حتى للدار ويرجع يطلع. والله العظيم بالله. دابا la carte راه فيها مشكل باش تعاود، خصوصا ما كانش عندك السكن ديالك كتلقى صعوبة كبيرة. شي علاش صعوبة كبيرة. والله بحال غادي نصوبوا الفيزا ولا ال passeport. اي والله يصوبوا ماشي مشكل، المهم حتى يجي للدار ويشارك معكم واش ان شاء الله خايبة ولا زوينة. معكم، حيت فيها ثلاثة ديال التحليلات فهمتيني. دابا راه خصني نهبط، درت مع الدري راه خليته في القهوة راه والله الا مسكين. نهبط نجيب داك الوريقات اللي بقاو لنا تما باش نعطيهم لي يدفعوا لنا في ال commissariat باش ما نديروش هاد السوق. كنا خوتي على الصداع. غندوز نتسخر ال marché وان شاء الله الرحمن الرحيم. عاوتاني سؤال غيهبط للدار ويطلع داك الورقة اللي ناقصاه، وعاد داك الساعة تيجي للدار ويشارك معكم ان شاء الله باذن الله تعالى التحليله ديالو. الله يشافي ان شاء الله ويشافي جميع المسلمين يا رب. يلا خوتي خليكم معنا بلا ما نطولوا عليكم. الخوت حنا انا عاد وصلت، غسلت هاد المعلات ما شاركتش معكم. ملي كنا هابطين انا وسهيل جبنا شوية ديال الحوت، دابا غندوزو نغسلو. سهيل والله الا راه رجع في الباب، عطيتو داك الورقة اللي ناقصه ورجع. دابا غندوز نغسل الحوت. انا واحد شوية ديال الحوت، جبت واحد جوج ميرلات، واحد الشرنه، شرنه غير كبيرة هكا قسمها لي هو. غندوز نقلب، جبت واحد شوية ديال السردين. دابا غندوز نغسلو. السردين هذا غادي نحيد له هذا باش نزديه وحده مع وحده ونشرملو ونقلي. غندير اخوتي غير شوية ديال الحوت ونحمر واحد شوية د المطيشه والله يجعل البركة. عارفين اخوتي فاش كتخرج في الصباح، يعني النهار كيمشي لك غير في الزنقة والله، واخا كتحاول تخرج بكري ولكن غتمشي غير في مشاك الله وصافي، ما عندنا ما ندير. بغيت نسلق واحد شوية د بطاطا ندير حتى هي شلاضه، ولكن ما نعرف، انا غنشوف الا ما كفانيش الوقت ما غنديرش. خد دابا كندق الشرموله، كندق القزبر، ندير الشرموله نشرمل السردين. جبت واحد حبه المطيشه غادي نحمرهم، الله يجعل البركة. ندوز دابا ندير شوية ديال العطريه، شوية الهريسه، بسم الله. بسم الله. دابا غندوز هكا نبقاو نشرمل الحوت، بقاش اخوتي انا ما شريتش الحوت بزاف، غير شوية شريت، شوية شريت شوية ديال السردين، شوية ديال الميرلا، وواحد الحبة ديال الشرن. انا كيعجبني الشرن والله الا كيحمقني سبحان الله العظيم. سهيل عاوتاني عزيز عليه السردين. نفل اللحم مزيان باش تدخل فيها داك الشرموله. صافي خوت، دابا غنشرملو مزيان. وهاد ميرلا هادي غندير لها غير شوية ديال الملحة وشوية ديال الابزار، عاوتاني غادي نخليها بوحدها. هانتوما خوت، دابا غندوز نقلي الحوت. انا درت هنا مطيشه، بطاطا كتسلق، ما عرفت واش توجد ولا ما توجدش، المهم درتها في يد الله. غندوز نقلي الحوت هو الاول، نقلي هاد ميرلا هادي هي الاولى، عاد نقلي السردين والشريم. خوتي الله يشافينا ويشافيكم ويشافي الامة الاسلامية جميعا يا رب. اللهم تعالى يصيفط الخير لنا ولكم. كما كتعرفوا خوكم سهيل مرض السكري، يعني كنت النوع الاول والحمد لله، رجعنا لحال النوع الثاني الحمد لله، اللهم لك الحمد. هذا من فضل الله تعالى. انا قلت لكم هاد تقريبا قبل رمضان، حتى انا صمت رمضان ومن بعد رمضان الريجيم ما بقيتش كندير ريجيم، يعني كما كنت في الاول، يعني كنضربو نزبل كما كنقولوا، ولكن هادشي راه ما كي يعني شنو نقول لك، غادي نقول لكم انسان مرض السكري ماشي زعما كنبين انا مرض السكري عادي انك تاكل، لا، راه خصك تحافظ على النظام ديالك الغذائي وتحافظ على الريجيم ديالك باش تبقى مزيان. وسمحوا لنا سمعتوا الصداع سميتو، حيت راه ايمان déjà قلت لكم راه كاين اصلاحات هنا في الطريق كيحفروا صحاب الماء وداكشي. المهم رجعوا للموضوع ديالنا. ناس مرضى السكريين من النوع الاول والنوع الثاني، فرجاء انكم الانسان يلتزم بالريجيم ديالو ويكون بنفسه، وفي نفس الوقت يتبع من التعليمات ديال الطبيب ديالو. لهذا انا درت التحليل اخوتي في المعتاد ديالي، انا كنت كندير ديما تحليله وحده، حتى كنتفاجئ الطبيب عطاني 3 ديال التحليلات. ملي سولت قالت لك اودي وحده ديال حساب الكلاوي، وحده الخزان، وحده حساب الكوليسترول وداكشي. المهم يعني كان تحليل كاع 3 اللي كيتعلقوا كلهم بالسكر. انا اللي فهمت انا هنايا، انا غادي نحاول انني نبوستي لكم في المنتدى وغتشوفوا بعينكم التحليله. فعندي الخزان فيه 6 مع الكاميرا مقلوبة، راه غتبين لكم داكشي مقلوب، 6.60، فهمتيني. الحمد لله والشكر لله. الصراحة المهم الخزان طلع واحد شوية، طلع واحد شوية، c'est normal انه يكون 6، هو خصو 5 هكا بحال هكا. المهم حيت كان عندي 85، اخر مرة 85، فهمتيني، 5 غرام و80، دابا 66، يعني طلع المرة الفايته. لهذا الحمد لله والشكر لله. هذه هي التحليل ديالي اخوتي درتها، ومازال ان شاء الله باذن الله غادي نمشي ان شاء الله غدا لعند الطبيبة rendez-vous، وان شاء الله باذن الله نحطهم لها. وباش ما كان اي حاجة كانت اي نتيجة، انا ما فهمتش زعما شنو المضمون في التحليلات هادو الثلاثة، يعني كاين ثلاث تحليلات، الاولى والثانية والثالثة، هما ثلاثة اخوتي، ثلاثة التحليلات اللي داروا، فهمتيني. ان شاء الله باذن الله تعالى نمشيو عند الطبيبة وهي اللي غادي تقدر تقول لنا شنو كاين في التحليلات. الجواب اللي عطاتني داكشي اللي قالت لي غادي نبارطاجي معكم وغنشاركو معكم. لهذا انا كنوجه رسالة للناس مرض السكري النوع الاول والنوع الثاني، فردوا بالكم من صحتكم، يعني ردوا بالكم للصحة ديالكم، حتى الماكلة ديالكم، حتى النعاس ديالكم، وبعدوا على الاعصاب وعلى المشاكل اللي كتخلق الانسان التوتر وداكشي. فصراحة فالمرض ماشي ساهل، مرض صامت، مرض اللي يعني في اي لحظة غتكون عرضه للموت. فنطلب الله تعالى انه يشافينا ويشافي المسلمين جميعا. والله ما نكذب عليكم، انا مرة كيخرج لي شي حريق هنا في الكرش ديالي، واحد الحرق اللي الم في شكل الصراحة. والله ان شاء الله بغينا انا ما غنمشيش غدا ان شاء الله، غادي نطرح على هاد المسائل كاملة اللي كنعاني منها، ونشوف التحاليل ونشوف شنو تقدر تقول لنا الاستاذة الطبيبة ديالنا. الله تعالى يشافينا ويشافي المسلمين جميعا يا رب. الا اما راه كتصاوبنا غدا نتغداو باش نمشيو للمحل ديالنا ان شاء الله. وانا غادي نحط لكم post لكم سميتو في المنتدى وشوفوا بعينيكم. يلا خوتي خليكم تدير على ايمان. ايمان واش هاد الغدا ما بغاش يوجد ولا شنو؟ راه فينا الجوع. ايوا عادي حنا غنحطو. ايوا انت سيمانه انت كتوجدي في هاد الغدا. خصك غير تاكل. مالك؟ هي الجوع. ايوا حنا كنحطو. ديما جيعان، ديما فيك الشغل، ديما خصك. ها الغدا يلاه تغدى. هادشي اللي درت. انا راه فيا الجوع، راه من البارح ما تغديت انا. ما تعشيتيش؟ لا تعشيت ولكن الغدا ما تغديت. الفطور ما فطرتيش هاد الصباح؟ لا فطرت ولكن ما تغديتش. ايوا ها هو الغدا، كول يلا. خصني نتغدى. بسم الله. ايوا ها هو، غير كول، غير راه ما تاكل. عطينا مصطفى. كول غير بسم الله وبدا. بسم الله ما قصر. شاركتي معاهم التحاليل؟ ايه. كيخرجوا مزيان؟ ما عرفتش، الدكتورة هي اللي غتحكم، انا ما عارفش. زعما نتايا ما بين الاولى وداكشي اللي داز. لا طالعه شوية على اويلي. والله طالعه. ايوا شتي، غادي نبقى نقطع لك الماء والنعم. والضو تا هو. لا الضوء خليك تشوف. شتي اش كيقول لك المشاهدين؟ كيقول لك ما تبقاش تاكل. لا ما كناكلش. دابا في الخزان ولا في عادي؟ والله كنبقى لا في الخزان. وهذيك العادي؟ ما عرفت. ما دابا تنمشيو عند الطبيب غدا ان شاء الله، هي اللي شنو. ان شاء الله الرحمن الرحيم يكون خير. الله يسمعك اخبار الخير. هذا ما كنطلب الله تعالى يكون خير ان شاء الله، والله يشافينا ويشافي جميع المسلمين. كاين. ايوا اللي جات من عند الله مرحبا بها. هكذا. طلب الله ربي يسر الامور والله يحفظنا ويحفظكم جميعا. هادشي اللي كاين. دابا كنخمم، كنفكر انا غير داك ان شاء الله ملي نمشيو للطبيب كنخمم غير داك النوضه ديال الصباح بكري. عندك ما دير؟ خصك خصنا نمشيو الصباح مع 5 الصباح خصك دير départ، تكون خارج. كيكون الزحام. كيكون الزحام، خصك يعني خصك 8 الصباح تكون تما. ان شاء الله بإذن الله. ايوا ان شاء الله يكون خير. الله من هنا تما يحل الله، من هنا غدا يحل الله. هذا الله يشافينا ويشافي الله يشافي الجميع يا ربي، ويشافي جميع المسلمين اجمعين. ايوا هذه هي غديتي يا خوتي، ما بسيطة ومتواضعه. تبارك الله الخير. يقبل عليا السي سهيل. الصباح راه فيا الجوع، فيا الجوع، فيا الجوع، مع دابا قيل طالع هابط. والله العظيم جاه الجوع ودوخاتو الشمس. المهم خوتي حنا غيسالي الفيديو ديالنا ان شاء الله باذن الله، غنتغداو ونمشيو نترزقوا الله. غدا ان شاء الله باذن الله عاوتاني خصنا نمشيو للطبيبه نشوفوها. ف المهم انا بداكشي اللي قالت لي بالحرف غادي نقول لكم باذن الله ونبارطاجي معكم ان شاء الله. نطلبوا الله ربي نكون انا غلط، ونكون صراحة انا التحليل ما عجبنيش، وباش الله تعالى يكون خير. نطلبوا الله تعالى خير من عند الله تعالى، ويسر الله تعالى الامور للجميع. ماشي مشكل، اللي دارها الله هي اللي كاين. هذا ما كان، هذا ما كان. الحمد لله ونشكر على كل حال، وربي غيسر الامور للجميع يا ربي، لما تفتح لنا بيبان الخير وعلينا وعليكم المسلمين جميعا يا رب. يلا خوتي تهلاو في راسكم، شكرا لكم بزاف، اجيو تغداو معايا، مرحبا بكم. كنتمنى من الله يا ربي تقبلوا عليا ونكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، والسلام عليكم. عانكم الله، تهلاو في راسكم اخوتي.